السلام عليكم، هلا والله حبايب قلبي، شلونكم؟ شلون اخباركم؟ ان شاء الله تكونون بألف خير. طبعا اسفة على فترة الانقطاع اللي كانت كلش طويلة، طبعا كانت بسبب ظروف وتغيرات هواية صارت. اي، فاليوم حبيت انه اصور لكم هذا الفيديو، هو عبارة عن انه اشارككم غدانا لليوم. ظلوا ويانا وتابعوا الفيديو الاخير، لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس حتى يوصلكم كل شيء جديد احنا ننزله. طبعا اليوم سفرتنا من قضاء الدجيل اللي هو قضاءنا، لكن بالمناطق اللي تكون شوية بها طبيعة، فاليوم قررنا نغير من نفسيتنا ونطلع. الأجواء كانت كلش حلوة بهذا المكان. تأملوا الطبيعة وياي وكملوا الفيديو. طبعا هناك تكون سكة القطار، أشوفها لكم وإن شاء الله يكون حظكم حلو ويمر القطار من هنا. الشارع الدولي. منطقة كلش حلوة، يحتاج لها ترتيب تكون بعد أحلى، ترتيب زائد نظافة حتكون بعد أحلى وأحلى، لأنه تحسون طبيعتها حلوة، بالإضافة إلى أنه هي تكون على الشارع الدولي، فهي تكون بصورتين، كصورة استراحة للمسافرين وكصورة تنزه للعوائل. الغيوم كلش حلوة. تعالوا نروح نشوفكم مكان قعدتنا. هنا مكان قعدتنا، ما تشوفون؟ طبعا هنا نهر لكن فارغ.